هي الفكرة بدأت إن أنا طول ما أنا كنت بامشي في الشارع كنت على طول بالاقي صور مرمية في الأرض. الصور دي الناس أنا غالبًا ما كنتش باعرفها، بس الصور دي كان فيها وشوش، والوشوش دي غالبًا بتكون متقطعة أو الصورة كاملة، ساعات بتبقى لشخص واحد أو ساعات لمجموعة أشخاص. وبدأت أجمّع الصور ديّة بهدف مش واضح بالنسبة لي، بس كنت حاسة إن أنا عايزة أقتني الصور دي يعني. مع الوقت بدأت أتساءل هي إيه قصة الناس دي، وهُم فين دلوقتي وحياتهم عاملة إزاي، وليه هُم قطّعوا الصور دي أو رموها بالشكل ده في الشارع. هي 4/6 هي مساحة الصورة الشخصية اللي بتطلب مننا إحنا نقدّمها لمّا بنقدّم على وظيفة أو على باسبور أو كده. المساحة دي بتبقى إلى حدٍ ما صغيّرة إنها توضّح معلومات كافية عن الشخص، بس هي لازم يبقى فيها تفصيلة معيّنة أو فكرة، ودايمًا في مقولة دايمًا بتتقال يعني اللي هي اضحك عشان الصورة تطلع حلوة. فأنا كنت باحاول أكسر القالب ده، إن هو لأ، مش لازم تضحك عشان الصورة تطلع حلوة، هي المهم إنها تطلع حقيقية أكتر يعني. التصوير ده كان بدأ بطريقة عشوائية منظمة، فأنا كنت بانزل مثلًا مكان زي سوق مثلًا فيه ناس كتير جدًا، وكان بيلفت نظري ناس معينة، ويمكن المعرض ده كان تحدي كبير ليّا، لأن ده كان وقت الكورونا أو بعد ما كان في كورونا كتير. كانت أول مرة نزلت صوّرت، ما كنتش عارفة أصلًا أتكلم مع الناس ولا إن أنا عارفة أصوّر حتى، كنت ناسية التصوير أساسًا. وكنت خايفة جدًا، وفي الطبيعي مثلًا أنت لمّا بتبقى في العادي يعني لو أنا مثلًا ما فيش كورونا وكده كنت أسلِّم على الناس وأقعد معاهم وكده، فطبعًا في مسافة، فهُم برضه زي ما أنا خايفة هُم خايفين منّي يعني. بس مرّتين كده نزلت من غير ما أعمل أي صور، وبعدين قُلت لأ خلاص بقى، في عندي معرض هنا ولازم أصوّر. فرُحت رايحة صوّرت أول صورة، وهي يمكن دي اللي خلّتني إن أنا كان واحد واقف في الشارع بينقل حاجات، وهو ما كانش يعني لابس هدوم يعني، وكان عليه وشم كده من الجنب هنا كلمة أمي. والراجل ده كان صعب جدًا إن أنا أتكلّم معاه، فقُلت لو أنا قدرت أكلّمه وأصوّره هيبقى بعد كده الدنيا هتبقى سهلة يعني. وده فعلًا اللي حصل، طلبت يعني بسهولة فقال لي تمام، فصوّرته والصورة طلعت حلوة وهو اتبسط بيها جدًا. فبدأت بعد كده خلاص بقى إن أنا أصوّر بقية المعرض يعني. ناس كتير سألتني يعني إشمعنى الناس دي؟ أنا الحقيقة ما أعرفش، بس أنا دايمًا كان بيلفت نظري العينين اللي في الأشخاص اللي أنا كنت باصوّرهم، عينيهم كانت دايمًا هي اللي بتشدّني يعني. أحيانًا إيديهم، أحيانًا الحاجة اللي هُم بيعملوها، ساعات بيبقى حاجة مثلًا بتتعمل بالإيد أو ماسكين حاجة في فكنت حاسة إن دي حاجة يعني مهمة إنها تبان في الصورة. يعني هي 4/6 زي ما كنت باقول إنها مساحة صغيرة، بس ممكن نحط فيها حاجات معلومات زيادة عن الشخص، إنك تشوف الشخص ده إيده عاملة إزاي، إنها تعبانة من كتر الشغل، إنها العينين قد إيه جميلة، وقد إيه هُم لبسهم حتى كان بسيط جدًا بس هو جميل، وتفاصيل حتى في اللبس نفسه، إن راجل مثلًا يبقى الوش بتاعه صارم جدًا وكده، بس هو لابس زي إشارب أو سكارف كده شكله حلو أوي مشغول بالإيد وكده. فكان الناس على قد ما هي بسيطة بس هي جميلة جدًا يعني، وكان باين ده أوي في الصور كمان لمّا اتطبعت والناس شافوها يعني.